طيب احنا هنعيد على الحته بتاعت ايه؟ انك تباصي اري از بارامتر لفانكشن. ماشي؟ هنباصي اري از بارامتر لفانكشن. فانا هكتب كود فانكشن هبعت لها اري انا مكريته فين؟ في المين. طيب الفانكشن دي اسمها ديسبلاي. بس خليها معايا بقى. عملت ايه هنا؟ رحت مكريت array اسمه name. كام element؟ 10. من name of 0 لحد name كام؟ 9. كويس؟ رحت حاطط فيه مين؟ اسلام. I S L A M. ورحت حاطط النار. نهاية السترنج بتاعي بنار. ليه؟ عشان يبقى علامة للكومبايلر إن أنا آخر كاركتر عندي الإم وراه النل. أما أجي أديله وأقول له اطبع نيم اللي هو مين نيم؟ 001. بالتالي يطبع لي من أول إيليمنت لحد النل، بس النل مش هتظهر. كويس؟ هو النل بالنسبة له دلالة إن هو ده آخر الأري أوف كاركتر. اكتفى بكده؟ قلنا لا. هيروح يعرف فاريبل اسمه نيم. الفاريبل ده الفاليو بتاعته جواه لما ادخل اشوفها عباره عن عنوان اول عنصر 0x01. كويس؟ طيب وبعدين راح حاطط الايه؟ الاليمنت بتاعتي. ماشي؟ في مشكله لحد دلوقتي؟ يبقى انا ترجمت السطر ده كده. اخش على ديسبلاي دي فانكشن انا مكريتها. كويس؟ الامبلمنتيشن بتاعها اهو. ببصلها مين؟ نيم اللي هو مين؟ اللي هو الفاريبل ده اهو اللي فيه عنوان 0x01 كدلاله للكومبايلر وللفانكشن لما تيجي تطبع ان انت معاك بدايه الاري. ومبصلها مين هنا؟ السايز، لان لما اجي اطبع محتاج السايز، صح كده؟ طيب باي ديفولت لما تبص اري بص السايز. قلنا ان الاري اوف كاركتر الوحيد اللي مش محتاج منه السايز. ليه؟ لانك ممكن تستخدم حته النل دي انك تقول له افضل اطبع لغايه لما تخبط في نل ما تطبعش تاني. كويس؟ بتاعه الوايل اللي احنا قلناها array of i not equal ايه؟ null في اخر السيشن اللي فات. فانت عندك ال10 دي اللي هي السايز اوف اري، صح؟ وارد ان ال10 دي ما اكتبهاش وكنت اكتب مين؟ نيم اوف سايز واروح اعمل سايز ده بهاش ديفاين فوق. هاش ديفاين سايز ايكوال 10. صح كده؟ في مشكله؟ طب ايه الفرق يعني؟ ده بقول ممكن اعمل كده. ماشي؟ طيب ديسبلاي هنا خدت منك مين؟ العنوان. استلمته فوق في مين؟ في اري برضه. يعني انت دلوقتي هتكريت واحد نفس الفاليو دي. نيم ده اصلا عباره عن اري اوف كاركتر، صح؟ فانت هتروح تكريت هنا اري اوف كاركتر. كويس؟ انت عامله هنا كام؟ 10. كريته هنا 10 20 او سيب الاقواس فاضيه مفيش مشكله خالص. كويس؟ ومبص هنا مين؟ نمبر. ورحت عامل فور لوب باكاونت بقول له اطبع في المية سي اري اوف اي واخري عباره عن ال10. اكونت ال10، صح؟ اوبشن تاني ان انا انادي بوت سترينج اللي هي بوتس وبوصلها ما بين اقواسها مين؟ اسم الاري اللي هو ايه ار اللي استلم مني اسلام اي اس ال اي ام.
في مشكله؟ بس انا كده ده طريقه انك تباصي اي اري في الدنيا، انك تباصي اسم الاري وتباصي السايز. يعني لازم فوق ما تكتب السايز ولا فوق بتبقى فاضيه بس كده؟ يعني انت انا بقول لك انت اوبشن سيبها كده. اوكي. عايز تكتبها وتحدد السايز 10 مفيش مشكله. انت بس بتبعت لها السايز هنا، هو بيعتبرها لا انا بعت السايز عشان هستخدمه في الفور لوب لو انا بدوق لاصغر من سايز. اوكي. عشان الاي ابقى عارف حجمه قد ايه. كويس. ممكن استغنى عن الحته دي بالوايل اللي احنا قلناها المره اللي فاتت. طيب انا دلوقتي انا ككومبايلر دخلت المين الانتري بوينت بتاعتي. جميل. لقيتك بتعرف اري في كاركتر. اروح احجز اري في كاركتر 10 اليمنت. كل اليمنت 1 بايت. جميل. واروح معرف فاريبل اسمه نيم. نيم ده في عنوان اول عنصر 001. صح؟ حلو. شكل الاري ده في الميموري كده. ماشي. ما عنديش مشكله حتى. وانت مش مستخدم دول. ماشي. بقيه الاري. حلو؟ لان دول 5 كاركتر. في مشكله لحد هنا؟ ورحت مباصي هنا 0x01 عنوان اول عنصر في الاري. ورحت مباصي هنا السايز. صح؟ رحت مستلم السايز والادرس ده اهو في مين؟ في كاركتر اري وانتجر. السايز ده 10 مستلمه بفاريبل من نوع انتجر. ومستلم هنا العنوان ده. نيم ده لازم اللي يستلمه فوق نفس التايب. نيم ده التايب بتاعه ايه؟ اري في كاركتر. لازم اعرف فوق اري في كاركتر. بس ده اللي انا عملته. عرفت اري في كاركتر. فده استلم 0x01. حلو. عمل ايه بقى؟ ماشي. وده انت عارف استلم 0x01 يعني ايه؟ يعني من الاخر خلي بالك عرف فاريبل تاني اسمه ARR اللي هو مناظر لنيم في 0x01. لكن ما عملش. ماشي. حلو كده. وبعدين ده انت حطيته فين؟ ده اللي انت هتطبع بداله. هقول له بقى اطبع لي array of i زي ما كنت بتقول name of i. name of 1 name of 2 name of 3. فيبعت احنا وصلنا دلوقتي هو بعد تريس بقى تريس الفانكشن انتجر i. حلو. i بكام؟ بصفر. اطبع لي في المية سي اول حرف في array of i. صح؟ ماشي. array ده عباره عن ايه؟ عباره عن الفاريبل اللي فيه 0x01. اما array of i فيعرف اول ايه؟ فيطبع اول مين؟ اول كاركتر. طيب بالنسبه لك اصل بص كانه عمل كده بالظبط. لكن هي معرف ايه ARR في 0x01 برضه فاهم؟ هي بس عشان مش بنشئها فمش لازم احط سايز هنا تاني لانه ما بيفتحش في الاستاك 10. لا ممكن تحط مفيش مشكله. ما انا بقول لك ممكن تحط هنا 10 20 30 مفيش مشكله. ده لو انت عايز تعمل عايز جلوبال فانكشن. لا مفيش حاجه اسمها لا يعني هو كده يفتح في الاستاك تاني عشان كده يفتح في الاستاك 10 كمان. وعلى فكره ياخد كوبي من اللي بيحتويه الكاركتر النيم ده. ايوه. ويروح يحطه هنا. ماشي. هنجيلها بالتفصيل في حته البوينتر. اولا النيم ده هو بوينتر شايل عنوان. فانا دلوقتي خلي بالك مش ده اللي انا بعمله اصلا وانا شغال. الصح ما يتعملش كده. الصح ده نيم بعته 0x01 بيستلمه فوق كده اهو كاركتر استريك AR. ايوه تمام. بوينتر دي لسه هنجيبها النهارده. ماشي. قبل ما طالما ما شرحتش البوينتر بستلم نيم في اري اوف كاركتر زي ده ما انت معرفه اري اوف كاركتر. اما اجي اشتغل البوينتر الصح ان انا استلم النيم في اري اوف كاركتر بوينتر. ان انا استلم بوينتر تو كاركتر. تمام. في مشكله؟ هو لما انت تعمل في الفانكشن فوق كاركتر اري وتسيبها فاضيه كده هو بيحجز مكان قد ايه؟ ايوه ماشي صح. لا هنا مفتوحه بقى. مفتوحه مش طب انت جاي انك شغال على البجايه اللي موجوده في الكومبلكس. يعني ايه بجايه؟ مش انت بتقول ان هو المفروض بيحجز مكان معين. هو كده مش حاجز. انت على حسب ما بتبعت كاركتر اري حددت هنا سايز يحجز 10. انت مش محدد. انت مش محدد هنا كده. ايوه. يبقى انت عامل ايه؟ انت سايبها مفتوحه لليوزر. اي عدد من الكاركتر هياخده هيقبله. كويس؟ ما مش هيوفر فلو في اي حاجه. يعني مثلا لو بعت طول ما هو بيبعت انت مش محدد سايز. فطول ما هو بيبعت انت اوريدي بتستقبل منه لحد ما يحصل ان انت خدت كل الستاك. هو ده هيحصل لك اوفر فلو. هيبدا بقى اوفر فلو. هيحصل لك اوفر فلو. ايوه. ايه المشكله؟ ماشي. بس لو حد غيرس انت هيبعت حاجات. مفيش حاجه اسمها بجاي. زي هو دي مش بجاي. معنى ان هو اوفر فلو ده كده مشكله. ايوه بس اوفر فلو مشكله من الديفلوبر ان سايب السايز اوف اري مفتوح فاضطر اليوزر ان هو يدخل كاركتر زي ما هو عايز. قاعد يحدث في كاركتر في كاركتر في كاركتر لحد ما خلص الستاك. غلط. لذلك انا بقول لك لازم تحكم اليوزر بالسايز للاري اللي انت بتعرفه. وصلت؟ بس ماشي يا باشا.
في مشكله؟ شرحنا السترنج لينث المره اللي فاتت؟ لا. طيب لو انا قلت كاركتر array 10 خدت انا فانكشن اللي هي اسمها ايه؟ سترينج كومبير، صح؟ سترينج كومبير دي كانت ايه؟ بتكومبير ما بين تو سترينج، صح؟ يعني تروح تعرف اري في كاركتر واري في كاركتر وتدي ده انيشال فاليو سترينج وتدي ده انيشال فاليو سترينج وتروح مبصمهم السترينج كومبير المين؟ اسم الاري واسم الاري التاني، صح كده؟ وهو بيعمل ايه؟ بيقارن كاركتر باي كاركتر. في مشكله؟ طيب عندنا اولا الفانكشنز دي كلها سواء سترينج كومبير او سترينج لينث موجوده في هيدر فايل اسمه string دوت اتش. يبقى اذا عشان تستخدم الفانكشنز دي بتروح لمين؟ بتروح تنكلود string دوت اتش زي ما بتنكلود string دوت اتش عشان تستخدم برنت اف او سكان. في مشكله؟ عرفت array of character كام element؟ 10 A B C D E F مسافه اتش. شايف مسافه سبيس؟ دي سبيس. لا ده دي سبيس. A B C D E F مسافة اتش. ماشي؟ ويروح حاطط النل في الآخر. كم حرف دول؟ 10 المسافه دي يعني عندي 7 8 8 الحرف الفاضي ده يعتبره حرف الفاضي ده بقى سايبه فاضي يعني فاضي يعني ما اكتبش حاجه فيها سبيس. ممكن بعد كده تحب ان انت هو يعتبر كانه حرف ايه؟ حرف سبيس ولا عادي. انا فاهم قصدك بياخد لكن انا بسيبها هنا فراغ يعني انا بدوس سبيس اه بتاعي فاضي. فاضي. ايوه ايوه هو عشان بس هو عشان يقول لك ان انا فاضي. الفلاشه بتاعتك بتتجمع على فكره برضه فلاشات كده هي دي كده بتعمل ايه؟ يا عم أجي. عشان بس خليها معايا. السترنج لينس دي بتجيب لك اللينس للسترنج. طول السترنج هو كام كاركتر؟ هو كام كاركتر، صح؟ دلوقتي سترنج لينس كام كاركتر؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. تروح مرجعها لك 8. اذا جابت لك ايه؟ طول السترنج عباره عن كام كاركتر؟ جابت النل؟ لا. النل ما بتاخدوش في الحسبان. فهتلاقي الاكس فيها مين؟ الريتيرن فاليو من سترنج لينس اللي هي 8. تيجي تطبع الاكس تلاقيها 8. تقدر تنادي الفانكشن دايركت من غير ما تقول اكس ايكوال سترنج لينس عن طريق انك تعمل ايه؟ كده اهو. تطبع لي في المية دي وتنادي الفانكشن سترنج لينس وتبصلها مين؟ اسم الاري اي ار. هتبرنت 8 اللي هم الثمان اماكن. لازم اعمل انكلود طبعا لازم تعمل انكلود ده كويس. فده يفرق عن ايه بقى؟ ثانيه واحده. ده يفرق عن مين؟ سايز اوف اوبريتور. سايز اوف واديله اي ار ار. ده بقى يرجع كام؟ رجعها لي كلها ال10. هو له دلوقتي بتقول الحجم الكلي لاي ار ار اري اللي هو 10 اللي هو مين؟ اللي هو ال10. فده يرجع لك 10 بايت. والتاني كان بيرجع ايه؟ 8 بايت اللي هو النمبر اوف كاركترز المحجوزه جوه الاري. فسي مثلا الاري ده حجمه كام؟ 10 اليمنت. كل اليمنت كاركتر يعني ده حجمه 10 بايت. لما تيجي تنادي الفانكشن اللي احنا قلنا عليها سترينج لينس وتبصلها اي ار ار مش هترجع 10 دي هترجع 8. ليه؟ هترجع النمبر اوف كاركترز اللي انت حاجزهم. انت مدخل كام كاركتر؟ وصلت؟ وما بتاخدش النل في الحسبان. لكن السبيس كويس؟ لكن السايز اوف بيرجع الايه؟ اللينس للاري كله. تمام؟ في مشكله؟ هي سايز اوف دي برضه تبع السترينج. لا السايز اوف انا قلت هو كومبايليشن اوبريتور. اوبريتور بيتيفالويت في الكومبايليشن تايم مش في البري بروسيسنج تايم مش في الران تايم.
بيتيفالويت فين؟ في الكومبايليشن تايم. بيرجع لي حجم الحاجه حجم الحاجه قد ايه في الميموري. فليك انك تقول سايز اوف وتبص لها هنا حاجتين، يا اما تايب بمعنى تقول سايز اوف انتجر يقول لك هو 4 بايت، سايز اوف فلوت 4 بايت، سايز اوف دبل 8 بايت، او تبص لي هنا اسم الفاريبل وليكن بقول انتجر اكس معرفه، عايز اشوف الاكس ده اتحجز له قد ايه في الميموري، فاقول له جيب لي سايز اوف اكس، او قول لي سايز اوف اي ار ار اسم الاري. ماشي؟ فيجيب لك حجم الاري ككل بناء عن السايز ده. في مشكله؟ طيب نكتب كود برضو كمان. لو انا عايز اجيت من اليوزر سترينج كويس واطبعه له معكوس، اعرف كاركتر نيم وليكن 40 كاركتر، عرفت كاونتر اي ولينس، ده بالنسبه لي فاريبل عادي. هروح اجيت من اليوزر سترينج وادي له مين؟ اسم مين؟ الاري. في مشكله؟ يبقى انا كده بجيت بمين؟ بجس. وارد ان انا اجيت بسكان اف، سكان اف في المية اس وادي له مين؟ النيم، ومش محتاج في السكان اف ان لان اسم الاري دليل على العنوان كويس؟ وبيكون عنوان مين؟ اول عنصر، اول اليمنت في الاري. طيب ورحت عامل فاريبل لينس ده قيمته عباره عن سترينج لينس نيم ناقص واحد. عشان يبدأ من أول زيرو؟ لا عشان يشيل اللي هي السلاش زيرو دي. ايوه عشان نشيل المعنى. بس هو كده هيبدأ من أول زيرو مش هيبدأ. هيبدا من اول انيشال فاليو للاي. كاركتر نيم ب 40 كويس، وبعدين اروح اجيب من اليوزر سترينج، فاليوزر راح مدخل عندي كام؟ سي مثلا 5 حروف او كلمه احمد، وراح اعمل نل واروح كومبايلر. طالما بجيت بسترينج هو يحط النل معاه. في مشكله؟ طيب انت لما تعوز تطبع خلي بالك ده اريو في كام؟ ده نيمو في كام؟ وده نيمو في كام؟ وده 2 وده 3 وده 4 وده 5. ماشي؟ طيب انت عندك string length هتجيب لك انت دخلت كام كاركتر صح؟ طيب string length انت عندك هتجيب لك انت دخلت كام كاركتر. لما اقول string length طول الاري نيم قد ايه الاري نيم؟ اري نيم كام كاركتر؟ 5 بالنار. 5 بالنار. 5 بقى 6 بالنار. 5 من غير نار. 5 من غير نار. 5 5 من غير نار. هيرجع كام؟ هي 6 وهطلع لك فوق هيرجع الخلية 5. بالظبط. هيرجع 5 صح؟ أيوة. 5 ناقص 1 4. يبقى لينس ده فيه كام؟ 4. بس ده اللي انا عايزه. لينس فيه 4 صح كده؟ إيه ده؟ اي ايكوال لينس يعني اي انيشال فاليو بكام؟ ب4. بقول له اطبع لي اي ب 4 وقالب الكونديشن، يبقى انا عايز اطبع معكوسه، يبقى اول كاركتر هيطبعه نيم اوف 4 اللي هو مين؟ دي. بعد كده نيم اوف 3 عشان بعمل له انكريمنت، خلي بالك ده ديكريمنت مش انكريمنت، يبقى ايه؟ وبعد كده الام وبعد كده الاتش وبعد كده احمد. يبقى انا عايز اطبع اري في 4 بعد كده اري في 3 بعد كده اري في 2 بعد كده اري في 1 بعد كده اري في ايه؟ في 0. فانا بادئ من انيشال فاليو مين؟ لينس اللي هو بكام؟ ب 4 اللي هو قيمته كام؟ سترينج لينس ناقص 1. معلش هو انت احنا ليه قلنا سترينج لينس 4؟ بص 0 1 2 3 4 5 دول كده 6. ما انت سترينج لينس بترجع من غير النال. من غير النار.
هي بترجع من غير نال. شغاله لما بتجيب النمبر اوف كاركترز بتعدهم قد ايه من غير النال. دول كام كاركتر؟ دول كام كاركتر؟ 5. لو انا قلت لينس ايكوال سترينج لينس اوف نيم بس يبقى انا الاي هنا هتبداها بلينس 5 ب5، يا اما تعمل كده لينس ناقص 1. هي فانا هقترح من هنا الواحد عشان لينس تكون ب4. ماشي؟ بس في مشكله؟ معلش يا باشمهندس بس هم دول 5 يعني 1 2 3 4 5. سترينج لينس بترجع دلوقتي الاري فيه كام كاركتر وما بتاخدش النل في الحسبان. ده فيه كام كاركتر؟ 5. يبقى سترينج لينس هترجع كام؟ 4 كده. هترجع 4 ازاي؟ هترجع 5 بروح منها 1 يبقى 4. يبقى انا عايز ابدا من اري اوف 4 اللي هو مين؟ اللي هو الدي. اول حاجه اطبعها هي بترجع 5 فعلا بس عشان حوار الاري تبتدي من الصفر تضطر تنزل الصفر. هيتلخبط. طيب عندنا فانكشن ثانيه اسمها string copy. بتاخد string برضه زي الstring compare، string 1 وstring 2. شغاله بقى ازاي دي؟ تاخد التاني تحط بتاع الاولاني او العكس. عرفت كاركتر اوف اري اوف كاركتر اسمه ايه؟ سترينج 1. هيروح في الميموري حاجز سترينج 1 5 ايميل حاطط فيه A L X S وسبت ده للنمبر فندخل 4 كاركتر. كويس؟ فانا بالنسبه لي كده مالي الايه؟ الاري. طيب ورحت معرف، خلي بالك ده مين؟ ده اللي هو سترينج 1. فده سترينج 1 و0. في مشكلة؟ طيب بعد كده رحت معرف سترينج 2 برضو عبارة عن 5 ايميل. رحت حاطط ايه؟ ام اي وده بالنسبة لي جاربج فايل. في مشكلة؟ طيب يبقى هو استهلك بس ايه؟ 2 element من ال5 سايز اللي هو حجزهم. ماشي؟ من ال5 element اللي هو حجزهم. سترينج كومبير سترينج كوبي خدت سترينج 1 وسترينج 2. يبقى انت بصيت لها مين؟ عنوان اول عنصر اللي هو سترينج 1 اللي هو 0x01 وسي مثلا ده حاجه 0x50. يبقى سترينج 1 ده انت مبصلها 0x01 وانت مبصل ده 0x50 اللي هم اسماء الاري اللي هم الفاريبلز اللي فيها عنوان اول عنصر في الاري. في مشكله؟ طيب بتعمل ايه بقى سترينج كوبي؟ بتكوبي سترينج في سترينج، بتكوبي سترينج في سترينج. هيكوبي سترينج 2 في سترينج 1. ماشي؟ هيكوبي سترينج 2 في سترينج 1 وبالتالي سترينج 2 بالنسبه لي فين؟ اللي هو ده في ام اي هيكوبي في مين؟ في ماتش سترينج 1. في سترينج 1 يطلع كام؟ هياخد اول حرف هنا يحطه هنا ادي الام التاني وكان التاني والباقي زي ما هم والباقي كاربج. وده هنا لا والنل ياخد النل اللي فوق يحطها مكان. لا هو بيوفر رايت. مش بيحط النل. لا انا بياخد النل اللي فوق يحطها برده والباقي كله بس ما ينفعش لان انت كده عندك اللي هي السلاش زيرو دي اللي اسمها مش انت عندك سايز المفروض ما تغيروش. الباقي هيبقى كاربج. بيكابي سترينج مكان سترينج يعني هيفضل اهو والكابي ده فيه ام اي. حلو. بعد كده بس خلاص والسلاش زيرو دي انت مالك بسلاش زيرو؟
هو بتاخد ما يحتويه سترينج طيب تحطه في سترينج تاني، جميل. فهياخد ام اي يحطهم هنا اهو. الخمسه كلهم ما هو عشان يطبع بياخد محتوى سترينج واحد. سترينج واحد فيه كام كاركتر؟ 2 كاركتر. جميل. هياخد ده كده يحطه هنا. حلو. كويس؟ طب وبعد كده؟ المفروض يحط نون ترمينيتور. ماشي هيحط في الاخر نمبر. هو ده اللي بقوله. اما اجي اطبع بقى هي تطلع مين؟ مين بس؟ مين بس؟ بس هو ده اللي انا عايزه، ايه المشكله؟ ايوه لا انا انت لو ما كانش حاط انها ترمينيتور دي كان هياخد بقى اللي هي بقيه الاسم مثلا ايه؟ لا اللي هي عارف ليه؟ الاكس والاس. لا ليه؟ لانه هو اي سائلك بص هو هيمسحها. الكومبايلر مع اي اري بيست النل بعد اخر حرف. طيب هو دي طالما انت ما عملتش حاجه تغير كده او البيهيفير بتاعك كويس. فانا اسمها سترينج كابي، بتكابي سترينج في سترينج تاني. طب بيتكابي ازاي؟ السترينج ده اهو هو اللي بيتكابي في ده، صح؟ أيوة. كانك بتشيل ده تحطه في ده، مش بيريبليس كاركتر باي لا كاركتر. لا لا انت بتعمل هو بيكابي ده كله هنا، على بعض. تيجي تطبع سترينج 1 يطلع ايه؟ جميل. بس انا المشكله عايز اسال سؤال. دلوقتي انت كاتب اساسا ان السترينج 1 السايز بتاعتها 5 ماشي، وده 5 برضه، والثانيه 5 اصلا. وده 5. ايه السؤال طب ده؟ لو احنا لا، كان لا. في فرق في عدد السترنجات هيبقى في مشكله؟ طبعا في ولا مشكله. ايه بقى؟ سي مثلا ده مليان على الاخر وانت عايز تكبيه في سترينج هيوفر فلو. بس هيوفر فلو. لكن هو ما يقوليش ايرور. هو الطبيعي ان انت لا مش هقول لك ايه، بس هو الطبيعي هيمسح انك اللي تيجي جوه تنقل السترينج. سترينج في سترينج ان على اتليست بيكون الاثنين نفس السايز. لكن ما ينفعش تنقل لي واحد حجمه كبير في سترينج حجمه صغير. طب لو العكس، لو واحد صغير حاجه مش هيبقى في مش مشكله. مشكله بقى، انت كده عادي. عايزين نشرح بقى حته الجلوبال والستاتيك فاريبل. كويس؟ خلي بالك بقى، انت عندك الميموري متقسمه ل3 سيكشن. ماشي؟ الميموري متقسمه ايه؟ 3 سيكشن. هنشرح ايه معلش دلوقتي؟ جلوبال. نشرح ايه؟ الميموري هشرح دلوقتي الجلوبال والستاتيك فاريبل. عندك اول حاجه هنا الستاك، وعندك هنا الهيب، وعندك هنا حاجه اسمها الداتا سيجمنت. ماشي؟ طيب الميموري دي وليكن رينج الادريسز لها سي مثلا 1024 مثلا ايه؟ عنوان. كويس؟ فالستاك بيبقى واخد ايه؟ حيز من العناوين ده، والهيب واخد برضه حيز من العنوان كذا لعنوان كذا، وكذلك الداتا سيجمنت. كويس؟ الستاك بينزل ده في مين بقى؟ اي لوكال فاريبل انت معرفه ما بين اقواس اي فانكشن. يبقى هنا بينزل اللوكال فاريبلز. فاسال سؤال، اي فانكشن هكريت اعرف جواها فاريبل يبقى مكانه فين؟ في الستاك. اي لوكال فاريبل متعرف جوه المين مكانه فين؟ في الستاك. اذا كل تعاملنا مع الكام سيشن اللي فاتوا انا كل بحجز ده كله فين؟ في الستاك. لوكال فاريبلز محجوزه جوه فانكشن مكانها فين؟ في الستاك. في مشكله؟ طيب الهيب ده هناخده فين؟ لما نيجي نشرح اخر سيشن الام الوك. دي فانكشن بتحجز اللي هي الدايناميك ميموري الوكيشن. دايناميك ميموري الوكيشن. عايز تحجز حاجه في الران تايم، عايز تحجز حاجه فين؟ في الران تايم. طب الداتا سيجمنت ده بيحتوي على ايه؟ اي جلوبال فاريبل هتيجي تعرفه او ستاتيك فاريبل ما بينزلش في الستاك، بينزلوا في سيكشن مستقل بيه كده اسمه داتا سيجمنت. طيب اسمه كده جلوبال اند ستاتيك. جلوبال فاريبلز اند ستاتيك فاريبلز بينزلوا في السيكشن ده. في مشكله؟ طيب عايز اشرح دلوقتي ايه الجلوبال فاريبل ده. كويس؟ اي فاريبل تيجي تعرفه بره المين يبقى جلوبال. يبقى ده كده فاريبل اتعرف بره المين بقى جلوبال. احمد كويس. وبالتالي تخش جوه المين تيجي تقول برنت اف في المية دي اطبع لي الاكس، يطبعها لك مفيش مشكله. ليه؟ لان الجلوبال فاريبل ده بيكون مقري على مدار الفايل ككل، بيتشاف من جانب الكومبايلر على مدار الفايل ككل. بمعنى رحت جاي عامل فانكشن مثلا سي بتقول add to number، بتاخد هنا انتجر واي، وبعدين هنا بترجع فلوت، ورحت معرف هنا انتجر ريزلت، ورحت قايل ريزلت ايكوال دي مش جلوبال. الواي مجموع عليها الاكس.
ماشي، خلينا بتريتيرن برضو ايه ماشي تمام. الريزلت. ورحت عامل هنا المين، ورحت منادي على الفانكشن اللي اسمها اد تو نمبر، ورحت مبص ده رقم 6. حلو. لما جيت تقول الفانكشن دي انت بعت لها مين 6، هيروح يكريت فاريبل اسمه واي ويحط فيه 6. في مشكله؟ طيب وفي ريزلت، الاثنين دول لوكال فاريبل متكريتين فين؟ في الستاك، وبالتالي الواي اتحجز هنا والريزلت اتحجز هنا. ماشي؟ وبعدين بتقول ريزلت ايكوال واي زائد اكس. اكس ده لو مش جلوبال فاريبل كان طلع لك كومبايليشن ايرور وقال لك انا ما اعرفش فاريبل اسمه اكس، بس نتيجه ان هو جلوبال فاريبل متشاف على مدار الفايل ككل، يعني اي فانكشن جوه الفايل شايفاه، المين شايفاه. في مشكله؟ فهيجمع اكس على الواي. طب الاكس ده اتحجز فين؟ اتحجز معاه اكس ب5. في مشكله؟ فده بالنسبه لي جلوبال ايه؟ جلوبال فاريبل. طيب لا ثانية. هو معلش انت جلوبال فاريبل عشان انت كتبت انتجر اكس قبل المين، بره المين لكن مفيش هاش ديفاين او مفيش اي حاجه من الحاجات دي. اي فاريبل بيتعرف زيه زي اللوكال، انتجر اكس فلوت اكس دبل اكس ايا كان هتعرفه، ايا كان اسمه اللي انت هتسميه ايكوال رقم. كويس؟ دي حاجه. الحاجه الثانيه قلت انتجر اكس بس. لو انا كتبت هاش ديفاين اكس بتساوي 5، ده معناه كده ماكرو؟ ماكرو. عامل ماكرو اكس ب5 ومفيش يسيبه. بتقول هاش ديفاين اكس ب5، هاش ديفاين اكس ب5 مفيش ايكوال. كده هيروح على كل اكس في البري بروسيسنج ستيج ويفالويتها برقم 5. لو كتبت انتجر اكس ومش مديله انيشال فاليو وجيت طبعته في المين يطبع صفر. ليه؟ لان الجلوبال فاريبل والستاتيك فاريبل باي ديفولت حتى لو انت مش عامل لهم انيشاليزيشن بيتحطوا من الكومبايلر بزيرو. بيتحطوا من الكومبايلر بزيرو. في مشكله؟ فراح جاي عامل كده. وايه الفرق بين جلوبال والستاتيك؟ لسه انا ما شرحتش الستاتيك اصلا. انتجر اكس ب5 ماشي، وادي المين، ورحت عامل هنا فاريبل لوكال انتجر اكس ب10 واعمل برنت اف في المية دي الاكس. اكس تي غير الاكس تي ده اتحجز فين؟ في اللوكال في الستاك. في الستاك، وبالتالي الاكس اتحجز معاه في الستاك. ده اتحجز فين؟ في الداتا سيجمنت صح؟ كنتوا كام؟ ب5. اما اجي اطبع برنت اف في المية دي اكس، هل الكومبايلر هيقول لي ايه ده انا عندي 2 اكس متشافين على مدار الفايل كومبايليشن ايرور؟ هيطبع واحد. هيطبع جوه المين. لا طبعا ايرور طبعا. هيدي ايرور؟ هيدي لا مش دي هيطبع، موجودة في هيطبع مكان، بس دي هيطبع موجودة اي في واحد مكان. بس. نتيجه ان دي موجوده في هيطبع مكان هيطبع اسمه سلوك. ستاك في مكان ودي موجوده في مكان اسمه فهيطبع داتا جوه سيجمنت، المين. فهو هيطبع اللوكال فاريبل الاقرب له الاربعه طيب. ومش هيعترض خالص. زيها بالظبط زي لما كنت معرف فاريبل اسمه اكس وواي وزد بين بلوك مقفوله على بعض. كويس؟ فاروح عامل ايه؟ شايل دي كده يعني اهو. دي كده مش اوفر رايت. لا مالهاش علاقه دي بس. موجودة في كده هروح عامل دي إيه؟ موجودة في ميموري. انتجر اكس ب10. ساعتها هيعمل كومبايلر ايرور. كده يعمل ايه بقى؟ كده كومبايلر ايرور. كومبايليشن ايرور. ماشي؟ 2 جلوبال فاريبل بنفس الاسم. ماشي؟ طب لو عملت كده اهو هي لان هو حاطط الاكس الثانيه بزيرو. طيب لو عملت كده اهو يبقى 10 ومش هيدي كومبايليشن ايرور. عشان انا مش عامله ليه بقى؟ لما تقول انتجر اكس ايكوال 5 ده بالنسبه له الاثنين نفس البريوريتي، بمعنى لما انا اسيت له قيمه واقول انتجر اكس بس ده بالنسبه لي انا بعمل له انيشاليزيشن بزيرو ككومبايلر من عندي صح؟ وده ب10. لما تيجي تقول برنت اف في المية دي اكس هيروح يطبع لك مين؟ اللي انت عامل له انيشاليزيشن. مش هيروح طابع الاكس اللي هي بزيرو فيطلعها لك 10. لكن اول ما اديت ده انيشال فاليو كمان بقى الاثنين دلوقتي عندي انيشاليزد 10 و5 كأن الاثنين نفس البريوريتي بالنسبه لي ككومبايلر كومبايليشن ايرور. غير لما اقول انتجر اكس وانتجر اكس ايكوال 10. في مشكله؟ اي سؤال؟ طيب
يبقى انا عرفت كده الجلوبال ايه؟ الجلوبال فاريبلز. طيب اخش بعد كده في الستاتيك فاريبل. الستاتيك فاريبل جلوبال فاريبل السكوب بتاعه انه يستخدم على مدار الفايل ككل، تقدر تستخدمه جوه المين في اي فانكشن. تمام؟ هو مش لوكال فاريبل. مكانه فين؟ في الداتا سيجمنت. مكانه فين؟ في الداتا سيجمنت. طيب اخش بعد كده على الستاتيك فاريبل. سي مثلا انا دخلت جوه المين، معلش بدون مقاطعه، بس هو اللوكال ده بيبقى لازم جوه اي فانكشن ما بين اقواس فانكشن، وليكن زي المين كده. تمام. ماشي؟ الجلوبال بيبقى بره المين، اتعرف في اي مكان بره المين. شغال بقى على البين سي والفانكشن، مثلا صح؟ سي مثلا رحت عامل كده هاش ديفاين studio.h ماشي انتجر اكس ايكوال 5، ورحت عامل هنا برنت اف في المية دي سلاش ان الاكس. ايه بقى الناتج اللي يطلع لي؟ تلاقي الكومبايليشن ايه؟ يطلع لي لا ايه؟ لا ده ليه؟ ما اعرفش. عشان انا هو دخلت بيمشي الانتري sequence. بوينت جاي اطبع الاكس وانا اصلا ككومبايلر ببص على الكود ان سيكونس، فدي بالنسبه لي محتاجه تتنقل فوق هنا اهو. بس انت ليه عملت هاش ديفاين؟ طب انا لو عملت كده هاش ديفاين مثلا اكس ب5 سوري، يعني خليها اي حاجه احمد مثلا، واحمد ده قيمتها ب5، ورحت قايل حط لي في اكس احمد. الهاش ديفاين حطيتها جوه المين، ايه المشكله؟ يطلع مشكله ولا كومبايليشن ايرور؟ كومبايليشن كومبايليشن ايرور. مفيش مشكله. الهاش ديفاين لا تتحط مفيش في مشكله، اي ايوه. مكان. لان هي الهاش ديفاين هنا Preprocessing لا بيعمل انا مش recursive بتكلم على file كده. الهاش عايز ديفاين تتحط في اي مكان، هيخش في البري بروسيسنج، هيروح ماسح السطر ده اهو ويعدي الدوت اي، كلمه احمد دي متشاله محطوط مكانها قيمه 5. ده شكل الدوت اي، في مشكله لو دخل الكومبايلر كده؟ الدوت اي لو دخل الكومبايلر شكله كده في مشكله؟ هو ده كده شكله سطر الهاش ديفاين اتشال في البري بروسيسنج وراح على كل كلمه احمد راح حاطط مكانها 5. لما تفتح الدوت اي هتلاقي شكله بقى عامل كده. في مشكله؟ مفيش مشكله. تعالى اعمل العكس بقى. اكس ايكوال 5 واعمل هنا هاش ديفاين احمد ب5. في مشكله؟ في مشكله. في مشكله لازم تتقلب، ده اللي يطلع فوق وده اللي ينزل تحت. هو الستاتيك فاريبل ده هو ماشي. الهاش ديفاين. يبقى دائما ابدا عندنا رول بتقول الحاجه اللي انت تستخدمها لازم يبقى الكومبايلر عدى عليها قبل ما ينزل لها. طيب ماشي، طب ما انا عايز اسالك سؤال دلوقتي. انت بتقول له برنت ايه في الاكس والاكس موجوده تحته. انت الاكزامبل اللي هو قبل قصده اللي عشان انت في كتبته. انتجر اكس بتساوي 5 تحت. والدي حطيتها فوق. دي انت لا، لا، هو بتكلم على كلمه احمد، انا مش باصص للسطر ده في الحته اللي احنا قلناها. هو الستاتيك فاريبل هو الهاش ديفاين. لا لسه مش لا عارف. لسه. معلش هسال سؤال على الماكرو. دلوقتي لسه خالص. طيب سؤال، انا دلوقتي عامل ماكرو اللي هو مثلا الهاش ديفاين احمد بتساوي 5. اوكي، ده معناه ان اي احمد موجوده في المين او في اي فانكشن ثانيه بيشيلها ويحط 5 كانها جلوبال فاريبل. كانها دي غلط. ليه؟ ما فيش كانها جلوبال فاريبل. هي معناها ان بيروح في البري بروسيسنج على كلمه احمد على مدار الفايل ككل، سواء في المين، سواء احمد دي موجوده في فانكشن، سواء موجوده في اي مكان، يربسها بالايه؟ بالرايت سايد بتاعها. ماشي؟ طيب ستاتيك بقى، ستاتيك ماشي، ستاتيك فاريبل. عملت فانكشن، اولا دخلت جوه المين هنادي على فانكشن اسمها فان، وهنادي عليها كمان مره، فهنادي عليها كمان مره 3 مرات بنادي على فان. نروح نكريت فان دي. ماشي؟ فان دي ما بترجعش حاجه وما بتاخدش حاجه. ماشي؟ بتعرف جواها فاريبل وليكن واي. ماشي؟ وانا لما بحط الفويد ما بين براكت كده معناه ان انا بطلع اوتبوت بس، صح؟ فين؟ في الفويد ده في البروتوتايب تكتب هنا، لو عايز تكتب فويد تكتب فويد، انما ما بتاخدش حاجه. ما بتاخدش انبوت، بتطلع اوتبوت بس. كويس؟ لا بتطلع اوت، يبقى انت بتتكلم في الحته دي الريتيرن تايب دي ما بتاخدش حاجه. خلصت انا من الكلمه دي معناها ما بترجعش حاجه، يعني ما تنتظرش من الفانكشن يكون فيها كلمه اسمها ريتيرن. وصلت؟ انتجر واي وزد، صح؟ ورحت قايل واي
ماشي، ورحت معرف فاريبل تاني اسمه ستاتيك اي مثلا ايكوال، وبلاش ايكوال خالص، ماشي، ورحت قايل ايه؟ رحت قايل الزد ايكوال بلس بلس واي، ماشي، ورحت عامل برنت اف في المية دي في المية دي كمان مرة، ونطبع الزد وهنطبع الاي، بس الاي دي هخليها بلس بلس واي. ماشي، هدي انيشال فاليو للواي وليكن 5، انيشال فاليو للواي وليكن 5، فاحنا عندنا الواي ايكوال 5. ماشي، طب تعالى بقى نشوف الكود ده بيحصل فيه ايه. مع عمر؟ معاك يا باشا. بص يا باشا معايا. معاك يا باشا، انا معاك. طيب دخلت جوه المين الانتري بوينت بتاعتي ورحت منادي على فانكشن اسمها فن. اول حاجه اعملها ايه؟ اروح اجامب من هنا على فن على الامبلمنتيشن بتاعها، صح؟ وكريت لها فريم. الفريم ده هيتكريت فين؟ في الستيك، صح؟ طيب عندي كام لوكال فاريبلز هنا في الستيك هيتحجزوا في الفريم ده؟ واي ده لوكال فاريبلز، وزد ده لوكال فاريبل، صح؟ الواي ده قيمته كام؟ الزد قيمته كام؟ جاربج، صح كده؟ ولقيتك بتعرف جواها فاريبل ستاتيك اي، صح؟ طبعا لازم اديله هنا التايب، فانا اقول ستاتيك انتجر اي، ماشي؟ الاي ده فاريبل نوعه ايه؟ ستاتيك، يتحجز فين بقى؟ في الستاتيك، في لا الجلوبال والستاتيك في الداتا سيجمنت، ايوه هيروح في الداتا سيجمنت هنا اهو في مكان تاني سيكشن خالص، حاجز فاريبل اسمه اي، وقلت ان ستاتيك وجلوبال فاريبلز حتى لو انت مش عامل لهم انيشاليزيشن باي ديفولت بيتحطوا من الكومبايلر بكام؟ بزيرو. ورحت قايل زد ايكوال بلس بلس واي، الواي قيمتها كام؟ 5. لما اعملها بلس بلس بقى بكام؟ 6. يبقى زد قيمتها دلوقتي 6. معلش سؤال سريع ومش علاقه بالله كانت ايه؟ لو كاتب بلس بلس الناحيه الثانيه كان هيحط الزد جوه الخمسه وبعدين هو يبقى يعملها بلس بلس. لما تيجي تطبع الواي سي، لو انا بطبع الواي هنا هتطلع 6، يعني عملها بلس بلس، لكن الزد بخمسه. تمام. في المية دي الزد تطلع كام؟ 6. 6. في المية دي بلس بلس واي، الاي بكام؟ سي واحد واحد. انا اعملها بلس بلس تبقى بكام؟ واحد. واحد، صح؟ رحت عامل ايه بقى؟ رحت خلصت كولينج للفانكشن مع قفله القوس، صح؟ الكولينج خلص لاول فانكشن، الفريم ده اتمسح. طب الاي واحد لسه زي ما هو، بس وقيمة جديدة. لسه زي ما هو، قيمته واحد، خلي بالك. انا بقول لك قيمة جديدة. ماشي؟ احنا قلنا هو قيمته هنا واحد، صح؟ انادي على فن كمان مره، اروح اعمل ايه؟ مكريت لها برضه فريم، وفاريبل اسمه واي وفاريبل اسمه زد، والواي بخمسه والزد بجاربج فاليو. ده من الاول خالص؟ من الاول خالص، انا داخل فانكشن ده من الاول خالص، بكريت لها فريم من اول وجديد، وبكريت لها لوكال فاريبلز من اول وجديد، صح؟ الكلام ده فين؟ في الستاك. الزد بلس بلس واي يبقى زد بكام؟ بكام؟ ب6. وفي ستاتيك انتجر اي، الاي تبقى حلو، اروح الداتا سيجمنت احجز اي، الاقي اوريدي الاي محجوز من الكولينج اللي فات وما اتمسحش. وقيمته كام؟ واحد، صح كده؟ قيمته كام؟ واحد. الزد قيمتها 6. اما اجي اطبعها تطلع كام؟ 6. اجي اطبع الباشا بعد ما اعمل له بلس بلس الاقي قيمته بقى. اذا بقى كانه لوكال فاريبل الستاتيك. خلي بالك دلوقتي لما دي تخلص الكولينج اروح اعمل هنا من اول وجديد كاريت فريم هو وده هيتعمل له بلس بلس بقى ب3 اخر مره، صح؟ اذا بقى كانه لوكال فاريبل، يعني هو اولا كون ان هو محجوز ما بين اقواس فانكشن هو لوكال فاريبل مش جلوبال. كلمه جلوبال يعني ايه؟ يعني متاح تستخدمه بره الفانكشن. هل ده كده؟ لا، ده انت لو استخدمته في المين او في اي فانكشن يقول لك كومبايليشن ايرور، انا ما اعرفش فاريبل اسمه اي لان هو متعرف داخل فانكشن. اذا هو لوكال فاريبل ولكن
بيظل محتفظ بقيمته حتى بعد الكولينج الفانكشن ما يخلص، حتى بعد الفريم ما يتمسك من الستاك. القيمه الاساسيه. طيب انا استخدمه ليه بقى؟ لو تلاحظ دايما استخدام الستاتيك فاريبل ده ليه؟ ببرنت قيمته وانا خارج من الفانكشن واعمل لها بلس بلس كل مره. ليه؟ انت ناديت فانكشن كم مره؟ 3 مرات، عشان كده الاي ب3 اللي هو بعرف منها الفانكشن حصل لها كولينج كم مره. وراح حاطه بزيرو وانا خارج اطبعه بلس بلس ونادي على الفانكشن طبع 1، نادي على الفانكشن تاني طبع 2، نادي على الفانكشن 3. وبالتالي لو انا عايز اعرف الفانكشن دي اتنادت كم مره، اعرف فيها ستاتيك فاريبل واطبعه بلس بلس وانت خارج. كان في مشكله؟ معلش بس هو انا لو عايز اعرف لو شلت البرنت دي وحطيتها بعد الفانكشن كده هيعرض مش هيعرض الزد؟ كومبايليشن ايرور الزد لوكال فاريبل متعرض جوه فن، كده ملوش وجود اصلا. مش هيشتغل اصلا. ملوش وجود في الميموري اصلا، لان بعد ما عملت كولينج الفن مسح. الزد اتمسح من الستاك، ملوش وجود. يعني الكومبايلر اصلا لما يروح الميموري مفيش حاجه اسمها زد. كويس؟ معلش انا لو انا ما كنتش عملت ستاتيك ولو طبعت الاي هنا برضو كومبايليشن ايرور، لان الاي هو لوكال فاريبل ولكن هو ستاتيك. انا كنت ممكن اعمل نفس الكود ده، بس لو شلت ستاتيك انتجر اي دي حطيتها كجلوبال فاريبل، عملت انتجر اسمه اي هيطلع نفس الفانكشن. بيطلع نفس الفانكشن. بس انا المشكله مش فاهم ايه اللي يخليني العب يجي لك واحد اه وتلاقي ايه، راح مثلا انت ما بتبقاش كاتب في الفايل، ما بتبقاش لوحدك شغال في التيم بتاعك، صح؟ فالفايل ده ممكن يكون في حد بيكتب فيه. يعني انت موصل لك تاسك مثلا اعمل لي يا احمد فانكشن بتعمل كذا كذا كذا، صح؟ وعندنا جلوبال فاريبل شيرد ما بيننا كلنا احنا بنستخدمه، فرحت انا جاي في الفانكشن بتاعتي او في المين ورحت مغير قيمته. غير الاسم. فغير ايه؟ غير قيمته، صح؟ فانا عامله لوكال عشان انت ما تعرفش تستخدمه، ويعمل لي التارجت ان هو ايه؟ يطبع لي الفانكشن التالت كمان. سؤال بس، هو الستاتيك فاريبل ده انا ممكن اعرفه كانه جلوبال؟ يعني يبقى بره المين؟ اولا هناخد في الامبيدد سي كلمه ستاتيك لما اضيفها الفانكشن تعمل ايه؟ ستاتيك لما اضيفها على جلوبال فاريبل تعمل فيه. يعني هي في ستاتيك مع لوكال فاريبل تعمل فيه. ماشي؟ فكلمه ستاتيك احنا هندرسها بالتفصيل في الامبيدد سي. ستاتيك ويز جلوبال فاريبل، ستاتيك ويز لوكال فاريبل، ستاتيك ويز فانكشن. ماشي؟ خش بعد كده في الريكيرسيف فانكشن. الفلاشه خلصت مش خلصت؟ لا انا لسه اشوفها. اكشن دي تاني. مش عارف. ايه اللي فيه؟ الدنيا حرام. كنت اختار حاجه. هنشرح بقى ريكيرسيف فانكشن. ريكيرسيف فانكشن يعني ايه؟ يعني فانكشن بتكول نفسها، يعني من ضمن ستور كودها انت بتعمل الكولينج لها. لما تخش جوه الامبلمنتيشن للفانكشن دي تلاقي في سطر من ستور كودها بتكول نفسها، مش حد تاني اللي بيكولها. فترجع تعيد تاني من الاول وتكريت فريم من اول وجديد لنفسها. كويس؟ والاولاني ما اتمسحش. والاولاني ما اتمسحش. طيب وبالتالي انا ببرنت اف في المية دي ورحت عامل كولينج الفانكشن اسمها باور بتاخد 4 و3، صح؟ مين اللي هيستلم الاربعه فوق؟ الاكس. ومين اللي هيستلم الثلاثه فوق؟ حلو. واروح جاي هنا في الستاك عامل فريم لها ومعرف اكس ومعرف واي. اكس دي فيها كام؟ فيها كام؟ 3 4. الواي فيها كام؟ 3. وبروح اسال هو الواي اكبر من 0؟ الواي اكبر من 0 حاليا؟ خط. لا ازاي؟ الواي اكبر من 0 الواي بكام؟ الواي ب3.
3 و4. ايوه الواي اكبر من 0 يبقى هينفذ بادي الاف مش هينفذ بادي الالس. اذا بالنسبه له الجزء ده مش موجود خالص. هيريتيرن مستني القيمه يريترنها دلوقتي صح؟ عباره عن اكس اللي هي كام؟ 4 في الفاليو اللي راجعه من هنا. اذا ده انت بتكول الفانكشن مره ثانيه، اذا انا هروح اكلها مره ثانيه واستنى الريتيرن منها اضربه في مين؟ في الاربعه. طب بس انا هاكلها المره دي بفاريبل 4 وواي ناقص 1 يعني 3 ناقص 1 ب 2 صح؟ اروح اكريت فريم من اول وجديد واعامل الاكس ب 4 والواي ب 2. في مشكله؟ هتلاقي يمكن معايا كله؟ الواي بتساوي بس خليها معايا ماشيين خطوه خطوه. وبعدين اسال هي الواي اكبر من 0؟ الواي حاليا بكام؟ ب 2. 2 اكبر من 0 خش هنا مش هنا هيريتيرن 4. خلي بالك انت هتدي الفانكشن دي ب 4 و2 في ريتيرن فاليو راجعه صح كده؟ عباره عن ايه؟ عباره عن يعني هنا 4 خلي بالك بالظبط زي كده 4 في باور اوف 4 و2 ماشي؟ دي هتنزل زي ما هي. مستني هنا الاول 2 باور اوف 4 و2 ترجع لك ايه؟ 4 في باور اوف 4 و1. وبعدين دي نازله زي ما هي. مستني الاول 2 دي. اما الكل ب 4 و1 ترجع لك باور اوف 4 و0. دي ترجع لك كام؟ 1. ودي هترجع لك 4 في. صح؟ يبقى عندي 4 باور 4 و2. وبعدين دي ككل هي اللي مطلع لك الاوتبوت ده 4 في باور 4 باور 4 و1. ودي ككل مطلع لك 4 باور 4 و0. وصلت؟ وبالتالي تعالى هنا بقى. في اول مره انت داخل ب 4 و2 ترجع لك 4 في باور 4 2 ناقص 1 ب1. يبقى هتضطر انك تاكلها بايه؟ بنيو انبوت. يبقى كانك بتكريت لها فريم تاني اكس ب 4 وواي ب1. كلها كمان مره اكس ب 4 وواي بصفر. تخيل بقى هي نادت على نفسها كام مره؟ 1 2 3 4. اتكريت لها 4 فريمز صح؟ لحد ما صفصفت في الاخر على باور 4 و0. تعالى بقى الاربعه تستلمها مين؟ الاكس. والزيرو يستلمها مين؟ الواي. الواي اكبر من 0 لا ريتيرن مين؟ 1. اذا الحته دي ككل مرجعه 1. جمع بقى يبقى 1 فيه نزل الاربعه دي 3 4 وبعدين نزل الاربعه دي وبعدين نزل الاربعه دي. يبقى 4 في 4 في 4 في 1 اللي هي مقصود بيها 4 اس 3. يبقى بتعمل الفانكشن بتاعت الباور عن طريق الريكيرسيف فانكشن. فانكشن بتنادي على نفسها كذا مره. هي دي هتنادي على نفسها والانبوت لها كام؟ اول مره 4 و3 صح؟ ببصلها هنا 4 و3. دخلت من ضمن ستور كودها بنادي على نفسها تاني بانبوت جديد 4 و2 4 و1 4 و0. مع كل مره بتنادي على نفسها بتكريت لها فريم. دي رجعت 1. دي رجعت 4 في 1. دي رجعت 4 في 2 صح؟ دي رجعت ال 4 في 4 في 4 في 1 صح؟ دي هترجع 1. دي هترجع 4. دي هترجع 4 في 4. دي هترجع 4 في 4 في 4 في 1 ماشي؟ وبالتالي تلاحظ هنا انها بتويست في الميموري. كأن بتكريت فريم جوه فريم جوه فريم جوه فريم. وبعد ما تخلص اخر كولينج تبدا تمسح الفريم اللي جوه، بعد كده الفريم اللي بعده، بعد كده الفريم لحد الفريم الخارجي صح كده؟ كلهم بيطيروا بعد كده وكلهم بيطيروا بعد كده بعد الكولينج ما يخلص صح؟ وبالتالي ده ايه؟ بيوست في الميموري. لذلك ممنوع استخدام الريكيرسيف فانكشن في الامبيدد سيستم. اصلا بس بتتسال في الانترفيو. ده مش مصلحه. اي تكنيكال انترفيو هتدخلها هتتسال في الريكيرسيف فانكشن عشان اشوفك راجل فاهم يعني ايه فانكشن بيتكريت لها فريم، يعني ايه ببص فاريبلز، يعني ايه فانكشن بتنادي على نفسها، وهل هي مستخدمه في الامبيدد ولا لا، واسالك مش مستخدمه ليه. فانا عايز اشوفك انك فاهم ولا لا. ماشي؟